اتعب دلوقتي عشان ترتاح بعدين. الكلام ده مش صح. تعالوا اقول لكم الموضوع ده بدأ ازاي. زمان ايام اجدادنا كان عدد الناس اللي بتتخرج من كليات شويه صغيرين جدا، فطبيعي جدا لما يتخرجوا بيشتغلوا بسرعه وبيشتغلوا في مناصب كويسه عشان متعلمين، لكن هم شويه صغيرين. اجدادنا تخيلوا ان اي حد بيتخرج من كليه بيشتغل بسرعه في منصب كبير، فتعبوا على ابائنا عشان الناس دي تدخل كليات ويتخرجوا. لما دخلوا كليات وتخرجوا كان عدد الخريجين كتير جدا، فالشركات مش بتشغل كل الناس دي، ما بقوش يشتغلوا. فظهر حاجه اسمها شهادات معتمده. اللي معاه شهاده معتمده كان عدد شويه صغيرين فكانوا بيشتغلوا بسرعه، فالناس تخيلت ان اي حد معاه شهاده معتمده هيشتغل بسرعه. فجم بقى على الجيل ده بقت الناس تدور على شهادات معتمده، وناس كتير جدا معاهم السي في مليان شهادات وبرضه مش لاقيين شغل. ليه؟ عشان انت لو رجعت بالزمن هتكتشف ان الموضوع كله في التميز، الموضوع في العدد الصغير. ناس شويه صغيرين معاهم شهادات فدول متميزين هشغلهم، ناس شويه صغيرين معاهم شهادات معتمده فدول شويه صغيرين هشغلهم. طب كل الناس معاها شهادات معتمده، كل الناس خريجين كليات، فين التميز؟ المتميز بس هو اللي هيشتغل. فكون ان انت تعبت ده مش معناه ابدا ان انت هترتاح. ما انت تعبت بس تعبت على حاجه كل الناس تعبت عليها، كل الناس تعبت زيها، مفيش اي حاجه، مفيش تميز. انت لازم تتعب على حاجه مختلفه. تعال ناخد مثال على اكتر كليه متعبه في مصر، كليه الطب. تخيل معايا كده 3 اصحاب، ال3 دخلوا كليه الطب، ال3 تعبوا زي بعض بالظبط، وال3 جابوا نفس الدرجات بالظبط. اول ما اتخرجوا واحد دخل جيش 3 سنين والاثنين التانيين اخدوا اعفاء. طب ليه ده يتعب اكتر؟ ما هم كلهم تعبوا زي بعض، المفروض يرتاحوا بقى. مفيش حاجه اسمها كده. طيب الاثنين اللي اخدوا اعفاء، الاثنين اخدوا ماجستير والاثنين فتحوا عياده، او كل واحد فيهم فتح عياده، يعني واحد بقى بيكسب والتاني لا. طب ما الاثنين عملوا نفس الحاجه زي بعض بالظبط، ليه ده يكسب وده لا؟ القصه مش في كده. القصه ان في عوامل معينه للنجاح، في 3 خطوات عشان تنجح. ال3 خطوات دول لو مش موجودين عندك عمرك ما هتنجح. ملهاش اي علاقه بقى انت شغال في الطب ولا في الهندسه ولا في اي حاجه في الدنيا. تعال ناخد مثال في مجالي انا، مجال البرمجه. رقم 1 لازم تكون عندك ماده علميه قويه. فمثلا هتلاقي الناس اللي السي في بتاعها مليان شهادات شهادات شهادات، بيدور على شغل مش لاقي شغل. هو متخيل ان المشكله ان البلد ما فيهاش شغل. الكلام ده مش صح، في شغل كتير جدا في كل حته. المشكله الحقيقيه ان هو ما عندوش ماده علميه قويه، فبيروح ياخد اعلى حاجه على طول، يدور كده في السوق محتاج ايه. السوق محتاج مثلا جافا، فيروح يدرس جافا ويروح يشتغل. مش هيشتغل. ليه؟ لان ما عندوش ماده علميه قويه. لازم تمسك كده البرمجه من اولها. طيب واحنا الكلام ده كله موجود عندنا في الموقع، موقع جمال.tech، في كل الاساسيات لازم تاخدها من اولها. طيب خدت الاساسيات، عارف كل حاجه، برضو ده مش معناه ان انت هتشتغل بسرعه. تاني خطوه انك لازم تتابع كل حاجه جديده في السوق. من سنه وشهر بالظبط جوجل اعلنت عن حاجه اسمها فلاتر. فلاتر دي تول تقدر تعمل بيها برنامج للموبايل. في نفس الشهر على طول اول ما جوجل عملت كده رحت منزل 10 فيديوهات كل واحد فيهم ساعه بيشرح ازاي تشتغل بفلاتر. وقلت للناس يا جماعه الفلاتر ده لسه نازل دلوقتي، اتعلموا دلوقتي حالا. هتقدم في اي شركه، مفيش شركه هتقول لك عايز خبره، مفيش حد يعرف حاجه، لسه جديد، لسه نازل جديد. هتتعلموا بسرعه جدا، تشتغل على طول في نفس اليوم. اللي حصل ان فعلا الناس اللي اتعلمت اشتغلت بسرعه جدا. طيب في ناس تانية قالت لا احنا نستنى نشوف والله الشركات هتطلب ولا مش هتطلب، وقعدوا يستنوا. عدى سنه. النهارده بعد سنه انا طبعا مسحت كورس فلاتر، ملوش لازمه دلوقتي. ليه؟ الناس اللي اتعلمت زمان دلوقتي حالا اشتغلت وبقى معاها سنه خبره. دلوقتي حالا لو انت لقيت الناس كلها اشتغلت وعندها وبتشتغل بفلاتر وانت حبيت تدخل المجال، تعالى لي بقى هتتعلم وتروح هتلاقي ناس بقى لهم سنه قاعدين في الشركه يقعدوا يسالوك اسئله صعبه جدا. طب ودي ليه؟ لان الناس عندها خبره وانت ما عندكش خبره. يقول لك لا انت كده شكلك مش شاطر في فلاتر، انت ما عندكش خبره. فيبقى ثالث معادله في النجاح انك لازم تاخد اكشن بسرعه. يبقى اول حاجه عندك ماده علميه قويه، 2 تتابع كل حاجه بتحصل في السوق، 3 تاخد اكشن بسرعه. اللي اتعلم فلاتر اول ما نزل اشتغل بسرعه جدا. طب اللي اتعلم دلوقتي بقى خلاص، كل الناس اللي اتعلمت قبل كده اشتغلت بسرعه. اللي اتعلم دلوقتي ده بقى قدامه مشوار طويل، 10 فيديوهات مش هيكفوا. انت عايز لك 100 فيديو دلوقتي عشان تقدر تشوف كل حاجه موجوده في فلاتر، وبعدين تشتغل بايدك، وبعدين يبقى عندك خبره عشان تعرف تشتغل. يبقى معادله النجاح في اي مجال، انا بقول بس البرمجه عشان ده مجالي، لكن في اي مجال: 1 ماده علميه قويه، 2 تتابع كل حاجه جديده بتحصل في السوق، 3 تاخد اكشن بسرعه. لو عندك اي استفسار وعايزني انا شخصيا ارد عليه، ادخل على موقع جمال.tech وبعدين اضغط ساين ان. بعد ما تعمل ساين ان هيظهر لك هنا تشات، تضغط عليه وتبعت لي اي استفسار وانا هرد عليك في اقرب وقت.